مرحبا بكل متابعين قناة جوك تي في على اليوتيوب، أهلا وسهلا فيكم. فيديو جديد وخبر جديد. بمناسبة حفلة فيلم The Bang 3، افتتح دايلر وأسوان الحفل بأداء أغنية We Live in Life اللي صارت محققة أكثر من 4.8 مليون مشاهدة على اليوتيوب خلال شهرين فقط من تنزيلها، حيث حضر عدد كبير من نجوم بوليوود من بينهم سلمان خان، وكانت أجواء الحفل مثل هيك. زر اللايك لتشجيعنا على تنزيل الأكل.